السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعمل النهارده مع بعض الجبنة الرومي يا بنات، سهل جدا طريقتها. دي انا كنت عاملة جبنة فلاحي، خدت منها قطعتين كده حطيتهم، وحطيت كوباية دقيق، وحطيت نص كوباية سمنة على زيت. وده عندي كان 3 قطع كده، 4 قطع جبنة رومي حطيتهم. وكده وكان عندي مش، خدت معلقتين كده مش وحطيتهم عليه. ما حطيتش جبنة قديمة، لا، مية المش خدت منها معلقتين حطيتهم عليهم. وضربتهم بقى في الكبه جامد جدا. وبعد كده حطيتهم على النار. هفضل بقى اقلب فيهم لغايه ما تبقى معايا عامله زي العجينه كده بالظبط. وكده بقى اول ما تعرفي اللي هي سوت تلاقيها كده السمنه بتاعتها طلعت كده على الوش، لما فيها لمعه كده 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 خلاص استوت. كده بعد ما استوت بقى خلاص حطيتها في العلبه دي. دهنت العلبه زيت عشان ما اجي اقلبها تقلب على طول. كده حطيتها في العلبه، حطيتها في التلاجه بتاع 4 ساعات. وبعد كده ضغطي بقى كده عليها جامد عشان تطلع كلها متماسكه مع بعض. كده بعد 3 ساعات على فكره كانت هتقعد تاني في التلاجة، بس بصوا طعمها تحفه جدا.